افرض انه عندنا ال transfer function hs is given زي اللعب equal to 1 over مثلا s square plus 2s plus 1. and بدنا نعملها simulate using state and space. Okay, so the first thing بنروح نشغل MATLAB. هل طبعا المعادلة modeled لسيستم معين باستخدام differential equations. نروح ندور على MATLAB إذا في MATLAB. هاي MATLAB عندنا ماتلابين نتخلص من واحد. لو نروح نطلع على الفايل، وين الفايل؟ هذا لاب 8. أول إشي بدنا ندخل نطلع النيوميريتور والنوميريتور. أوكي، يعني نحولها to state space. يعني نشوف إذا في instruction هون. ندخل الدينومينيتور اللي هو من هاي 1 2 1. وندخل 1 2 1. اوكي، وليش هذا مش عاجبه الساين هون؟ terminal statement نحط براكت. زبط. هسه بنروح ندور على transfer function to state space. فبنحط نطلع الماتريسز. so we have A فاصلة B فاصلة C فاصلة D. وبدنا نحولها ل state space equal to transfer function to state space. بس المصيبة هون ما عملناش هاي. بدنا نعمل نطلع transfer function. فأحسن نروح نعملها هناك حتى يكون مباشرة عندنا إذا في شيء غلط. paste these. فبدنا نطلع هاي ونحط عليها comment. فنروح نحط هون بدنا transfer function tf. ونطلع الكوماند. من وين نطلع الكوماندز؟ بدنا نحول transfer function to state space. فنروح ندور بالملف نشوف إذا الكوماند موجودات هون. system tf. بدنا نطلع tfs. أسكر هذا نخلص منه. شباك زيادة أو لا أسكر هذا. no
TF system equal to TF transfer function S. بس بنحط النم والدم N ودي ونشوف إذا طلعت الترانسفير فانكشن الأصلية. استنى، هي طلعت S square plus 2S plus 1. هسا بنروح نحط الماتريسز في الستيت سبيس A B C A B C D. نضرب ونشوف إذا طلع ستيت سبيس. أوبس، ما طلعوش. بدنا نحط هاي، نحط على الإيرور، على الأرو طلع فوق. بنروح على transfer function هشوف هذا كمان صح. to state space بنفتح قوس، قاعد أحطه من راسي. بدنا نحط ال N أول وبعدين ال D. نضرب هون، هاي طلعوا الماتريسز. فطلعت ال A تساوي minus 2، هاي ال A وهاي ال B وهاي ال C وهاي ال D. هسه بنروح على ايش بسموا هذا السيميلينك. هاي هون سيميلينك. استنى لما يفتح. هسه فتح السيميلينك. كبره شوية. بدنا نروح نعمل موديل هون. أول شي فايل نيو موديل لايبراري. هسه هاي الموديل هون عملناها. بدنا نجمع شغلات هون. بدنا نروح على state space. فنروح نشوف continuous كيف شكل الرمز. هاي poles، هاي delay، هاي transfer function، هاي state space نحطها هون. هسه بدنا ندخل الماتريسز فيه. اوكي، نروح نكبس هون. طلعت هاي. فعندنا ال A شو تساوي؟ هي هون -1 -1. فنروح نحط الأقواس -1. طبعا هذول الله أعلم على الكانيكال فورم ولا -2 أو -1. هسه بدنا نحط فاصلة. هسه السكند رو اللي هي 1 فاصلة منقوطة حطينا، وبعدين 0. هسه نسكرها. هسه نروح على البي. بتلاحظ البي هي هون بين الكرسر يتحرك 1 0. بس هاي 2 روز. بنحط هيك 1 فاصلة منقوطة 0. هسه السي 1 رو. فبنحط 1. أقصد السي هي هون. شوفها هي 0 1 0 1. هسه هي والرو دي هي 0. فبنحط 0 للدي. طبعا كل الباقيات السيتنج بيظلوا كما هم. بعدين بنحط اوكي. هسه بنكبر هاي شوية بتضل كما هي. لما نكبس عليها ببينوا ستيت والسبيس. هسه بنروح نفحص مثلا ستيب ريسبونس. فبنروح على التولز بندور على ستيب يعني مثلا نكتب ستيب
أو بندور عليها بالكونتينوس تول بوكس، لأنه هذول اللي بنشوفهم يعني الماوس يتحرك اسمهم تول بوكس. فبندور على ستيب، هي طلعت الستيب، وبدنا سكوب، هاي السكوب، وبدنا هاي الستيب سكوب، نحط هون سكوب. اوكي، هسه لما تعمل سيرش بدك تكتب اسمه، زي انه هذا اسمه هون، لاحظ. هاي اسمها هون، وهاي ستيت سبيس زي ما هي مكتوبة، وسكوب بس نكتبها كما هي. اوكي، هسه بنحط هذول زي هيك ونعمل سيميليشن. بعدين نضرب هاي السكوب ونشوف شو الريسبونس. بنروح على هاي ونكبرها عشان تنشاف، الريسبونس زي هيك شوفوا. طيب هسه كيف بدنا نشوف نقارن هاي مع الستيت سبيس اللي عملناه هناك؟ فنروح نعمل هسه بدنا نروح على هاي اللي هون، على هاي أبغى نشوف أوبس، هاي إذا الماوس بيتحرك عليها مظبوط. بدنا نروح نشوف الترانسفير فانكشن أو السيستم. أول شيء سيستم، هاي هي. هسه بنحط ستيب، طبعا سيستم. إذا أنا متذكر الكماند، إذا مش متذكرها بدنا نروح نتفرج عليها بالمانوال. بعدين نضرب زي هيك ونشوف إذا في خطأ. وبعدين ما طلعش شيء. ستيب ما طلعش شيء، نحط ستيب انفو. طلعت الستيب، ما لناش ستيب انفو. ستيب انفو تعطينا الأرقام، فبتلاحظ اثنين زي بعض from 0.1.3. وين الرسمة الثانية؟ اوكي، اثنين زي بعض، ما طلع شيء يختلف. هاي الامبليتيود، وتقدر انت تطلع الانفو من هون جريد، تحط لها جريد وتطلع الكاركترستيك. لا تعملها نورمالايز حاليا، سامبل سيتنج زي مثلا رايس تايم هون هو ايش 3.36، وهذا راح لهناك على الثانية. وين الثانية؟ نعملها سيميليشن كمان مرة. الموديل، أيوه، نعمل سيميليشن، نفتح السكوب. وهسه هون نقدر نعمل اوتو سكيل أو زوم اوت، بس ما بنشوفها، بس هي تقريبا الماكس هي واحد، نفس الاشي. اوكي، هسه إذا رحت على المانوال، وين المانوال؟ هو أعطانا السيستم هون، هذول المعادلات ستيت سبيس تبعت الستيت سبيس، وفي الطريقة كيف تشتقهم كانكال فورم هي هون معمولة، لاحظ. فعندنا هون ميكانيكال سيستم، فعندنا هاي الديريفيتيف اللي هم الانرجي elements، انه عندنا بي وكي هم energy or energy elements بسموهن، هم اللي بيصير فيهم الديريفيتيفز. اوكي، فعندنا الديريفيتيف الاولى، الديريفيتيف الثاني equal to minus k over m، فطلعها من هاي اول رو
طلعها من هون. اوكي، فبعدين هاي الواي لهم صيغة معينة بسموها canonical form، بعدين عوض، بعدين طلع الستيت سبيس، عملها بالعكس، يعني طلع ممكن تعمل ستيت سبيس ومن ستيت سبيس طلع الترانسفير فانكشن من ستيت سبيس، وتطلع الترانسفير فانكشن من الستيت سبيس من ترانسفير فانكشن. اوكي، وبعدين كمل اذا انت بدك تجرب هاي، بعدين رسمها ودخل زي ما دخلنا قبل شوية، وحط القيم زي ما هو محطوط هنا. بعدين صار ستيت سبيس مال ال RRC سيركت مثل هو لا بقيت نفسه، بس هاي RRC سيركت. اوكي، بتعوض وبتحط الكونكلوجنز، بعدين بيطلع لنا لاب 10 فريكوانسي اناليسيس اللي هو الاسبوع الجاي اذا انتم وصلتوا له. شكرا، مع السلامة.